السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في فيديو جديد. بالنسبة لهذا الفيديو هو تتمة الفيديوهات اللي فاتوا ديال تجهيزات عيد ميلاد ميرال، بديت لكم من المطبعة. هنا كنوريكم هادو ديال البوب كورن، هادو les invitations، هادو كانوا في papier cartonné، هادو كانوا في papier autocollant اللي كيلصقوا في القرعة الماء، قرعه العصير، نتوما شنو كتفضلوا. وشتو ال thème كامل ديال la sirène ميرال اختارتو. هادو اللي لصقتهم في الكاب كيك، في البرجر، غادي تكونوا شفتوهم déjà في الفيديو اللي فاتوا. هذه كان وقع لي فيها مشكل ما استعملتهاش. المهم دابا ندوزو لتتمات الفيديو ونبداو نقطعوا les invitations مجموعين. Tomorrow. هادو البنات les invitations اللي غتعطيهم ميرا للوليدات ان شاء الله، ها هما. المهم هكا كتجي، كنبقى نقطعها هكا. صافي البنات، ها هي قطعتها قديتها كاملة. لاحظتوا انا ما كتبتش la date، ها هي. هي normalement عندها le 10 وما exprès ما طبعتهمش ب la date، راكم عارفين يعني حتى النهار التالي ما عرفتش واش غادي نديرو لها في نفس la date ولا لا، ولكن معليش خديت feutre احمر وغادي نكتب فيهم le 10 باش نعطيهم ان شاء الله الميرال تديهم للوليدات في المدرسة. ايوا l'invitation كنديرها على حسب ال thème ان شاء الله اللي غيكون فيه العيد ميلاد. لاحظتوا العام اللي فات درت لها ديال invitation ديال licorne، هذا العام بما انه la sirène وداكشي ديال البحر فدرت هكا على شكل بحال شكل ديال coquillage. جاو زوينين صراحة عجبوني. صافي البنات، ها هو بعد ما كتبت كلشي ها هو la date، ها نتوما كتجي كتطوى هكا، ما تديوش على هذيك تبدي ال feutre في يدي ماشي مشكل. ها هي كتسد صافي وكتبقى هكا كيف قلت لكم على شكل coquillage باش نبقاو ديما في ال thème. وكيف العادة راه التصاور خديتهم من Pinterest وقديت لهم الكتابة وديك الشيء في PicsArt. نبرخيكم التصويره ديال les applications هنا. صافي مشيت عند مول المطبعة، راه صورت لكم في الاول مقطع غادي تشوفوه في المطبعة، قدتهم لي واحد البنت غزاله الصراحة. الا دازت منا تخلي لي commentaire لتحت. صراحة واحد البنت الله يعمرها دار، هي طبعتهم لي وعطاتني الخاطر، شرحت لها صيبت لي داكشي اللي بغيت وشرحت لها بشوية عليا وقدت لي كيف ما بغيت. المهم صافي هادو غادي نعطيهم الميرال تديهم للوليدات في المدرسة، وندوزو حنا نصوبو شي الاخر. A few moments later. البنات هنا كنا الصور ديال البورن قديناهم. بصراحة بغيت نقول بابا هنا شكرا بزاف، وعلي بزاف التلصاق وداكشي ديال الكولا، فشكرا بزاف اللي خدك علينا. صافي كنوريكم هنا هكا لقطات. هنا كنسال عليه هادو ديال العصير، انا فيهم هكا هاد les bandes. بالنسبة للقريعات راه خديتهم من كارفور. صافي كنوريهم هادو صراحة صدقوا لي زوينين احسن ديال العام اللي عقلتو. العام اللي فات كانوا القريعات فيهم les motifs هكا وجاتني شوية الوجه، هادو جاو زوينين بزاف اختاريناهم زوينين. صافي هنا كنوريكم راه سالينا هنا القريعات والبوب كورن، وهنا غادي نوريها لكم عامرة. ها هما صافي عمرناهم بالكلية وكلشي. كنتمنى يعجبكم هادشي اللي صوبنا، وتخليو كلمة زوينة ودعوة زوينة في les commentaires، وتقولوا الميرا joyeux anniversaire في les commentaires. وشكرا لكم بزاف، وما تنساوش ديروا like la vidéo و abonner للقناة وتضغطوا على الجرس الصغيور باش اي جديد حطيتو يوصلكم نتوما الاولى. والمهم انا سمحوا لي صورت لكم غير لقطات، ما خليتكمش بلاش شاركت معكم لقطات وصافي. ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. بسلامه، نتسناو نهار ديال عيد الميلاد في الفيديوهات الجاية ان شاء الله.